سلام سلام حبيباتي، سلام les princesses، سلام tout le monde. ان شاء الله الكل بخير، ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم لاباس، ان شاء الله جازت مليح la rentrée d'école و les affaires، ان شاء الله يكون جاز كلش بخير يا ربي. Alors اول مرة دخل وشاف قناتي ما ينساش يدير اشتراك ويدير الجرس باش يلحقوا كاش جديد ديالي، والف مرحبا بلي دخلوا عندي جديد. Alors شوفوا، سيدنا المولد راهو قريب. Alors باش نبدا فيديو تاع البحر وتصاور et tout ça، درت لكم des modèles تاع الطمينه. شوفوا شوفوا، faut pas avoir beaucoup d'argent باش ديروا عفسه باف. تقدروا غير ب30,000 تشرو les dragées وتشرو هذاك العقاش هذاك، وراكم ديكوريتو ودرتو طمينه تسهروا بها الله الله en famille. هذاك هو الصح. شوفوا، الصح الصح الصح، القعدة قاعدة ومعاهم تقعدوا وراكم قاعدين تقصروا وتضحكوا وتتفكروا المولود اللي فات وتتفكروا الصيف وتفكروا واللي راهم يجوزوا في الباك، تفكروهم في القراية. خيطت لكم des modèles هكا تاع طمينه، صح حطيت لكم قبل ما نبدا في الفيديو bien sûr. شوفوا شحال شابين. انا عبالكم شحال نحب المولود على جال طمينه. يا ودي نموت على المولود، خاطيني المحارق ودوك الصوالح et tout ça، j'aime pas. نحب نشعل غير هادوك النجوم هادوك، هذا ما كان. وكاين هادو les modèles تاع les gâteaux تاني تاع الشمع دايرين حاله. De toute façon حنحط لكم المولود كيما موالف. تعرفوني انا ندير المولود مع mes sœurs، مع mon père، مع ma mère، مع عائلتي الهايله، ونوري لكم كاع واش طيبنا، ونوري لكم الشمع عند من كومونديتو cette année، parce que j'ai découvert وحده دير gâteaux et tout ça جديده. كيما تعرفوني انا كل خطره جديد معايا، ce qui fait كومونديت من عندها. ونشوفوا ان شاء الله يا ربي يكون شباب. على بالي بلي شباب، ما شاء الله، شاطرة هذيك الطفله. Alors كيما تشوفوا رحت عند مول الاعشاب وشفت une nouvelle gamme تاع عرق السوس. كاين le lait pour le visage، كاين lotion tonique، وكاين lotion savon pour le visage تاع عرق السوس. مازال ما جربتوش، ان شاء الله يكونوا عندي دراهم نجربو وندير لكم فيديو. ايا دوك نبداو في الفيديو. هاهم les produits اللي صوفاو لي وتشي من البحر، parce que وتشي كان catastrophe. هاهم les produits اللي صوفاو لي. Coucou, salut mes copines, j'espère que tout le monde va bien. Moi ça va, je vais bien. Alors البارح درت لكم produit pour les cheveux، وهذاك le botox il est très bien pour réparer, il est trop trop bien pour les cheveux. كيما قلت لكم يقدروا يديروها à partir les enfants à partir de 6 ans، وتقدر ديروا مرا حامل. هذاك le botox نخلي لكم من بعد la photo منا. بزاف شباب البنات، والله العظيم غير بزاف شباب، ما تندموش. غير حوسوا عليه وين صبتوه، حوسوا عليه وشروه، il est trop bien. اليوم حنحكو على وشنو؟ اليوم حنحكو على الوجه. Ouais، في البحر وتي دار لي واحد les taches marron، برونزيت بزاف. وتي كان عيان. واش نحكي لكم، كنت في حالة، بكل صراحة j'étais dans tous mes états. من وجهي كان vraiment vraiment catastrophe. Alors قلت لكم نوريكم واش اللي vraiment vraiment il a sauvé mon visage. Franchement سوفالي وجهي بكل صراحة. يعني أنا موالفة نجرب بزاف صوالح، وكاين واحد الوصفة درتها تانيت نديرها لكم إن شاء الله. هذيك الوصفة تاني تشوفوا تصفي الوجه à 100%، اللي محروق بالشمس، اللي عنده les taches marron. واحد الوصفة elle est trop bien. كيما على بالكم ماشي غير نتوما تبعوا les social media، ماشي غير نتوما تبعوا اليوتيوب et tout ça، انا وحده من الناس نتبع les youtubeurs ونتبع اليوتيوب. هاد الوصفة شفتها عند وحده هنديه، شفتها عند وحده هنديه وجربتها و elle m'a donné un effet. باش نقول لكم، جربتها deux fois ولا trois fois هكا، صبروا تشوفوا، جربتها deux trois، جربتها trois fois، جربتها trois fois، خرجت عليا وصفات لي وجهي ضربه وحده. Alors دوك نوريكم واش لي vraiment vraiment ملاح les taches marron وينوروا لك وجهكم، d'accord؟ Bon، كاين هذا. Bon، هادو شوفوا، هاد les deux produits تاع تين الشوكي شريتهم la foire، mais تحوسوا عليهم في هادوك كيش يقولوا لهم اللي يبيعوا الاعشاب et tout ça. ديروا لهم capture d'écran ووروا لهم، قولوا لهم est-ce que تقدروا تجيبوا لنا هاد le gel nettoyant وهاد la crème، surtout la crème. باش نحكي لكم la crème كيفاش، ما عنديش باش نحكي. وجهكم يولي vrai vrai شباب ومنور وبيض. Elle est trop trop bien la crème تاع تين الشوكي. التين الشوكي معروف بزاف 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 بزاف. سمحوا لي، يما دخلت معايا في الفيديو، قالت لي راهي يأذن، قلت لها oui راهي يأذن، الله اكبر على الحق. Alors كيما قلت لكم، كاين هذا صابون سائل تاع التين الشوكي يزيل الشوائب vrai. جات اختي الكبيره، قالت لي يما ايه راه يأذن المغرب. سمحوا لي، سمحوا لي الخاوه، je suis vraiment désolée. Alors قلت لكم هذا صابون سائل للوجه يزيل الشوائب ضد البشرة الجافة، يعني اللي عندها la peau grasse، il est très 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 bien pour elle، d'accord؟ Alors هذا واش يدير؟ يصفي الوجه، ينحي الحب و il est trop top. سائل نديرو صباح، نغسل وجهي bien به، من بعد نروحو la crème. شوفوا البنات، والله العظيم غير la crème elle est trop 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 top، و كيما تقدر ديرها la peau sèche، كيما تقدر ديرها la peau grasse، d'accord les filles؟ ماشي كيما le savon. بزاف هايله، فيها الفازلين، فيها تين شوكي، فيها الورد، ما ورد c'est ça، فيها la vitamine E وفيها شمع العسل، vous avez compris؟ فيها بزاف les كيش نقولوا، c'est pour que focaliser شويه. نكره كي بدا يدير لي هكا التليفون. هيا focaliser لي، خليها ما يبان، خليه يبان. L'essentiel تنحي الشوائب، كيما نقولوا حنايا les taches ولا les cicatrices، تنحي تاني les taches marron، تصبغات الجلد، أشعة، كيش نقولوا، راحت لي كاع الهضره يا ناس، سمحولي سمحولي. Alors قلنا تنحي les cicatrices، تنحي les taches marron، وتاني تصفي la peau اللي يكون عندها مش ولا تكون la peau تاعها vrai vrai داكينه هكذا، تعبانه، fatiguée، tout ça. و par تجربه، والله العظيم غير il est trop trop bien. راه قريب يخلص لي. بزاف شباب، بزاف بزاف بزاف. هاد la crème البنات elle est top، وفيها un écran total en plus 60. شوفوا هاد الزوج لازم تشروهم parce que والله العظيم البنات ils sont trop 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 bien. عندك هاد السائل، سائل صابون liquide تاع الوجه، صابون liquide. اي مش بيا اليوم، مش بيا اليوم البنات، سعفوني حنبوكم، سعفوني سعفوني. هذا le gel تاع le visage، وهذه la crème، كريم مبيضة للبشرة بالتين الشوكي لكل أنواع البشرة، كما قلت لكم مضاد للتجاعيد الوجه والعنق bien sûr، ومفتحة للبشرة وضد بقع السوداء. ركزوا ركزوا، كما يقولوا المصريين، ركزوا على ضد بقع السوداء. وبتجربتي، بالتجربة البنات، بالتجربة، والله العظيم يقول لك اللي يزيد في كلامه يزيد في عذابه. Je vous jure qu'elle est trop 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 efficace les taches marron، d'accord les filles؟ هاد الزوج ركزوا ركزوا ركزوا، هاد الزوج لازم ندير لكم capture d'écran هكذا باش كي تروحوا الحانوت قولوا له عطينا هادي، d'accord؟ هاد la gamme، la crème و وشنو؟ صابون سائل تاع الوجه، savon liquide pour le visage. Voilà les filles، هادو deux. Bon، انا قلت لكم هذا نديرو صباح كي نوض، غير نوض صباح je nettoie mon visage. شوفوها ويشدها، ملي جيت من البحر tout ça راني نغسل به، والله غير يشد. و la crème تاني تشد لكم. قلت لكم في زوج يديروا 100 mille، انا شريت هادي 50 mille وزدت la crème 100 mille، d'accord؟ La crème نديرها غير في النهار، هاد la crème نديرها غير في النهار، نغسل وجهي ب le savon، من بعد ندير la crème تاعي، d'accord؟ ودوكا نروحو تاع الليل. واش راني ندير في الليل؟ واش راني ندير في الليل؟ راني نغسل بهذا صابون خميرة البرية لنظرة وتنفيخ الوجه. هي ما نفختليش وجهي mais نظرة. وهذا تاني il éclaircit le visage parce que فيه القمح وفيه الخميره. الخميره تاني كاين بزاف وصفات كنت نواسيهم لوجهي وندير فيهم الخميره، eh ben صح يصفي الوجه. هاي ليك تصيبو عند مول الاعشاب، انا شريتو عند مول الاعشاب. نوريكم كيفاش يجي داير. هذا تاني نغسل به غير في الليل، شوفوا راه dans tous ses états، ما عندوش كاع une odeur تاع الخميره ولا بالعكس، il a aucune odeur تاع الخميره ولا بالعكس، il sent très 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 bon. باش نقول لكم نفخ لي وجهي ما روماركيتش ولا نفخ لي وجهي، لا اعلم، mais l'essentiel صفالي وجهي، اما ما على باليش بيه ينتفخ ما ينتفخش. L'essentiel شغل نحالي هذاك ال bronzage والتعب اللي في وجهي، tout ça trop bien. كل ليلة نغسل به. باش تدخل البنات معليش سعفوني خلوها هكذا. قلت لكم l'essentiel هذا انا نديرو في الليل قبل ما نرقد، نغسل وجهي bien ب le savon، très trop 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 bien ب le savon. ندير des fois زوج رغوات ونقعد به une minute هكذا ومن بعد نشللو، d'accord. هذا الصابون تاع صابون الخميره البرية لنضاره ونفخ الوجه، il est trop trop bien. هاي ليك شوفوا la marque، نزيد ندير لكم capture d'écran تاعو باش تشوفوا عند مول الاعشاب. وقلت لكم اللي تقول لي حسني est-ce que ينفخ الوجه ولا، انا ما شفتش une différence تاع وجهي من تفخ، مع باش نحس بلي عندي الحنوك شوية بصح الله يعلم. بنسقسي خياتي وفي une autre vidéo نقول لكم، d'accord les filles. وكاين هذا، هادي c'est la deuxième، هادي c'est la deuxième bouteille تاع هاد السيروم. تامنوا هذا شريتو 25000، le savon شريتو 25000، 25000، و le sérum هذا نديرو مور من نغسل وجهي في الليل، من بعد ندير هاد الصابون يا البنات، plutôt هاد السيروم. هاد السيروم بزاف شباب، بزاف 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 top، بزاف شباب هاد السيروم. صح فيه الكولاجين وفيه واحد la matière، هذيك la matière اللي تنحي les taches marron à force à force. انا قلت لكم هادي c'est la deuxième bouteille، هادي c'est la deuxième bouteille اللي راني نديرها. بزاف شباب هاد السيروم. هاد السيروم ولا سطوه غير روحو تشروه، قولوا لي شحال شريتو. لا شريتو 10000 البنات. شفتو des fois ما نخسروش بزاف دراهم ونسقمو روحنا ونسقمو وجهنا. هاوليك كيفاش يجي داير. كاينين يخسروا des milliards pour avoir un visage impeccable و un visage propre et net وحطاه وكذا. Mais شوفوا هذا 50000 وهذيك 25000، والحمد لله يا ربي وجهي صفالي، راح لي داك ال bronzage، هادوك les taches اللي كانوا دايرين فيا حاله، parce que انا على بالكم les taches marron من البحر يخرجوا لي بزاف. Alors cette année c'était la catastrophe. هذه بنت اختي راهي تذبح، ديروش عليها هكا من تشوف هي تاني تتبع بزاف les youtubeurs و les youtubeuses وكذا وكذا وتهضر معاهم. هاوليك كيفاش يجي، تصيبوه عند، انا شفتو عند 10000، شفتو 10000 برك، بصح il a sauvé mon visage، il a sauvé mon visage. Alors كيما قلت لكم اسمه hyaluronic acid، c'est anglais، d'accord، ça c'est un produit anglais، d'accord، c'est un sérum anglais. Bon تقدروا ديروه في النهار البنات، انا برك اللي ندير في الليل، d'accord، parce que علاش في النهار راني ندير هذيك la crème تاع التين الشوكي، ce qui fait ما درتوش في الليل. Mais vous pouvez le mettre le jour، بعد vous mettez votre fond de teint et tout ça وصلاة السلام على رسول الله. Alors البنات هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، وما تنساوش تبارطاجيو وديروا لي j'aime وتبعتوا لي les commentaires ونرد عليكم كي يكون عندي شوية وقت. هي انا عندي الوقت على طول، mais des fois تعرفوا الظروف، des fois ماشي كل وقت عندي انترنت، parce que ال wifi راهو واش نقول لكم grave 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 grave، ما يجي يطلع لي الفيديو يضرب لي 10 سوايع. سمعتوا البنات؟ هذه هي، ونتلاقاو ان شاء الله المولود bien sûr كيما موالف. كيما موالف تعرفوني انا المولود pour moi c'est sacré، je le passe avec toute ma famille، je le passe avec mon père، je le passe avec ma mère، ربي يخليهم لي ويطول لهم في عمرهم، avec mes sœurs و les enfants et tout ça. نديرو شوية هكذا نتعاونو كاع، نديرو عشا ونديرو الطمينه ونديرو، تعرفوا ال système. شوفوا نفهمكم حاجه، والله غير الملمه هي الصح. اما الكرش كاع واش تاكل ما تقولش شبعت. بكل صراحه، انا le fait que نقعدو كاع في طابله ونقصرو ونضحكو و on prend des photos، والديا حدايا وخياتي حدايا، ماذا بيا يكونوا خاوتي حدايا et tout ça، parce que كاين بزاف يقول لك: حسينة، tu parles pas sur tes frères. Mes frères، الله يبارك، c'est des hommes، وعندهم ولادهم الرجال وعندهم بناتهم النساء وعندهم نساهم. Alors معليش، انا je suis pas le genre تاع mon frère il est obligé de faire avec moi les fêtes ولا. Non, il est obligé de faire les fêtes كيما انا mon papa، ma maman يديروا les fêtes معايا، كيما هو il est obligé de faire les fêtes مع مرتو وولادو. وكيما نحب خياتي، bien sûr نحب خاوتي، خاوتي على عيني وراسي، خاوتي تاج راسي. اللي بغا بغا واللي ما بغاش ما بغاش، خاوتي تاج راسي، c'est comme ça. Alors les filles، assez parlé، هضرنا بزاف وقصرنا شويه. J'adore parler avec vous، j'adore، j'adore، j'adore. وكيما ça fait longtemps ما حطيتش les vidéos et tout ça، شغل توحشت اليوتيوب. انا نحب اليوتيوب ملي كنت صغيره، كنت نحب هكذا les social media، اليوتيوب et tout ça. Alors البنات، كيما قلت لكم، صابون سائل تاع تين شوكي، la crème، le sérum، وهذا صابون تاع خميره البريه. هادو هما اللي خرجوا عليا واللي نعاود نشريهم بفرح وسرور. واللي عندها اي problème تاع الوجه، تاع les taches، تاع الحب، وجهها داكن، وجهها عيان، وجهها تعبان، خاصها booster للوجهه، je vous conseille ديرو هادي. هي كاين un petit sérum هكذا صغيور تاع تين الشوكي ينباع عند les pharmacies، يدير 200 mille، 300 mille ولا. انا مازال ما سييتوش هذاك. ان شاء الله الا كتب ربي يكونوا عندي دراهم، je vais l'acheter ونجربو ونقول لكم est-ce qu'il est vrai vrai efficace ولا لا لا، parce que شفت بزاف يهضروا عليه et tout ça. هيا les filles، je vous dis au revoir، je vous embrasse beaucoup. تهلاو في روحكم، تهلاو في والديكم، وتهلاو في ولادكم، ونتلاقاو pour une nouvelle vidéo نهار المولود ان شاء الله. Bye bye.